أنا مبروك المتهني أم محمد علي بن غزلان، حرق نهار 6/9/2012. زوج صغار عندي. مالك محمد علي؟ طلقت بهم من عام 93. محمد علي هذا ملي هو صغير تبارك الله، نحن صبته بويا خويا، عنده شخصية كبيرة ملي هو صغير بشخصيته. قرا وصل للباك ما نجحش، عمل دي كونكور وعمل برشا حوايج من لا غالب، ما عادش شد يخدم في الشركة. صبيت له داره الفوق، قلت معناها يعرس ونعرس له، كان مش مترسب الخدمة معناها بالكونترا، وقت نقصت الخدمة ترى ينقص ياسر، وقفوه على الخدمة معناها ارتاح كي يجي الخدمة نديوك. وما قاليش هو راني انا وتوا مانيش نخدم، ما قاليش باش ما يحيرنيش. نهار الثلاث نحكي انا وياه، قلت له يا محمد علي شنو رايك ننظف لك زوز بيوت وتعرس وبعد بشوي نكملوا. قال لي ما هيش بيه، قال لي 150 حق الكمبيال خاطر صب الفلوس معناها بالكنيبل، ونهار 15 سبتمبر نعطيك البقيه. نهار الثلاث نهار الخميس حرق، ما كانتش في البرنامج الحرق. نهار 4 ليله الخميس معناها جا قال لي يلا طابشي العشاء، قلت له مازال شويه. قال لي باهي يعني واصل العرس لهنا، نوصل العرس وبعد نجي باش نتعشى مع بعضنا كمل العرس سهريه للصباح وانا واقفه في الباب نستنى. ما جيش، قعدت ماشيه جايه للكياس، يا ربي ولدي وين؟ ما جيش. هكاك وجارتي تعديت قالت لي فاش تستنى؟ قلت لها نستنى في محمد علي ما جاش. قالت لي محمد علي راهو حرق توا برا، مشي ادعي انه يوصل وكهو ما عندك ما تعمل. كينا عيطنا وشديت في ربي وقلت ان شاء الله المهم يوصل لاباس، تو ما حاجتيش، تو ما يسالش، مشى ربي معاه، المهم يوصل ويجي يوصل لايطاليا لاباس. نهار الجمعه مع ال11 جا الاخبار قالوا راهو البابور اللي حرق يمس راهو تقلب وراهم غرقوا الجماعه وما فيهم حتى حد معناها ما نجا حد. وبعد سمعنا قالوا لا 56 لقاهم فوق الحجره. ما نصدقيش انا، ما نراش ولدي قدامي معناها، ما نراهش ميت، ما نصدقش كي يخرج قدامي معناها، بعد يجي يقولوا لي ولدك ميت ما نصدقيش. تعبنا برشا، تعبنا مرضش، طلع لي حاجه كالطنسيون، جيتني جلطه، قعدت عام ما نجمش حتى نمشي ونجي، شطري الكل معناها يبس. خلينا ما مشينا لوزاره الداخليه، مشينا لتونس في الجمعه، وصلنا نمشيو مرتين، بتنا في الشارع غادي في تونس، ما خلينا ما صار فينا، صبت علينا المطر الشمس علينا واحنا في حال العباد. بعد فوضنا امرنا لربي واعطيت له مل اني ان شاء الله نسمع اخبار، وقعدت نتبع ديما في الاخبار، والمعلومات اللي توصلني الكل ديما تعطيوني الامل انه موجود. انا ما تعرفت عليه النساء كان كيف مشينا لتونس، معناتها تلمدنا الكل، كان يتكلم واحد على 6 سبتمبر، انت من 6 سبتمبر تلمدنا، ولينا جروب كبير معناتها، تعرفت على امهاتهم، ولينا اصحاب، ولينا كلنا كاميرات نمشيو ونجيو بعضنا، وفماش اخبار كل واحده اللي عندها معلومه تعطيها الاخرى. اللي تقول لها انا نهار الفاجعه معناها في الخمسة بتاع العشيه كلمني ولدي، واللي تقولها ليله كامله وانا نحكي معاه، معناها فما برشا معلومات يخليونا نشكوا انهم بالمجد غرقوا. تو هذا صابر جلاسي، واحد اسمه صابر مع ولادي، يحكي هو خطيبته في ايطاليا، يحكي هو وياها في البورتابل، قال لها تو احنا سيوصلنا اللامبدوزه والحاكم الطليان ماشي يهبطنا، تو كيف نهبطوا ويهزونا للتشانترو نعاود نكلمك. بعد عاودت كلمته في السهريه تليفونه ما يجاوبش، معناها وصلوا هما اللامبدوزه، وصلوا. فما برشا معلومات تخلينا نحسوا انه بالمجد ثم نقطه استفهام، وينهم كيفاش حيين ميتين يعلم بهم كان ربي سبحانه. نحب تو احنا المعلومات اللي نوصلوا لها الكليكا يلزم جميع الاختصاص هذوما المحامين والصحفيين وهالناس اللي يبحثوا كل شيء يثبتوا فيهم المعلومات، يشوفوا راه ساعات يوجدوا في النهر ما لا يوجدوا في البحر، ساعات معلومه بسيطه هكا توصلك الحاجه، راهم الاف اللي ما ثماش. كانوا في الحبوسات يجيبوهم لتحبس تونس واحنا نزوروهم، نهزوهم القفه ونزوروهم ونطمئنوا عليهم، اما يرموهم غادي في حبوسات ولا يرموهم في معتقل ولا يخدموا فيهم بصفه سريه، زاد يخدموا فيهم. سمعنا قالوا يهزوهم يخدموا في الطماطم ويخدموا في الفلاحه معناها ويرجعوهم الحبوسات. نسمع في برشا حوايج، احنا كل مره نسمع خبر.